وينك وينك وينك؟ مشوار حبيبي يا عاضي يا حبيبي. بس شو هالمنظر فايتة مثل البطة؟ مسخر. ايه؟ ايش شاطر فيه تمسخر، بدل ما تقلي برافو جاي وجايبه نصايح للعالم. برافو أديل، جاي وجايبه نصايح للعالم، برافو. أول شيء هيدا شو البوابة بإيدك؟ عادل. أول شيء bonsoir. bonsoir عادل. هلا الدنيا شايف كيف الطوافنات، إيه؟ الواحد بده يضل احتياط. أنا هودي كل الشتوي ما حشيلهم من إيدي عادل. إيه؟ أنا في أوتوسترادات ماني سابحة عليها من قبل، يعني okay زلقه متعوده عليها، بس بالناعمه ما بعرف وين فيش وين غميق. معك حق. بده يضلوا احتياط. فهلا انا جايبه كذا شغله. ايه تقبرني هالضحكه حبيبتي. ايه فانا هلا جايبه كذا شغله. بدي اعطي نصايح اكثر شيء للمدامات، يعني نحن النساء. okay. اول شيء مدام بقلب العاصمة منpanic عادي، يعني كنتي انت بالسيارة جمانة، كنتي انت بالسيارة واجت العاصفة، ما من في pack بده يضل معك بتعوزيه. اول شيء ملح خشن. لشو؟ بتشمري على ركابك وبتحطي ملح خشن وبتفتحي، ما بدها كثير، بتفتحي الباب وبتنطلي اجريك. شو بتعمل؟ بتنطل اجريها عادل، بدنا نستفيد، ما بدنا بتنطل؟ ايه يعني بتنقعهم. okay. بعدين في فرق، يعني مي، يعني sorry مي مو وحله، يعني بندفع مصاري تنروح على البحر الميت، البحر الميت جاي لعنا، ليه من بتحطي ملح خشن، بتنطلي اجريكي، بتنطري 5 دقائق 10 دقائق، بترجعي بتلبسي بالمات وبترجعي بتعملي غطسه، بتنزلي غبص، سلطان ابراهيم، قرايدس كيلو، قرايدس عادل المتلق هلا قد ايه؟ ايه معك. بتنزلي بتستفيدي، واحد ينزل يشيله هو بايده. اكيد. ايه بعدين بتخلي معك برايه، برايتين، فستق. لشو البيره؟ عادل PR، بتفتح سيارة لحدا بيطقشوا بزر، بيحكوا على العالم، بيحكوا على السيارة اللي قدامهم. ايه ما فهمت يعني ليه لا. ايه بعدين please انتبهوا، ما بدي عيد، أنا ما رح عيد. باسبور. لشو الباسبور؟ كثير منيح، منيح اللي سألت. مدام جمانة أنت قاعدة، هبت العاصفة، هب الهوا ورماني، نمتي قمتي لقيت الأمن العام القبرصي عم يدق لك على الإزاز. Welcome to Cyprus، passport please. بتطنحي حيطان اذا ما معك الباسبور. شنغن خليها تضل جاهزة، لانه نحن هلا بموسم ما بتعرف وين بتكونوا. ايه معك. يمكن يونان، يمكن ما بعرف. ايه ايه. فهلا هودي كثير ضروريات. ايه بدنا ننتبه عليهم. وبس هيك انه انا حبيت ساعدكم، في كم شغله هيك حابة احكي عليهم.